بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن، سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم. سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام، سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن. سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار، سبحانك يا متكبر تعاليت يا متجبر. سبحانك يا خالق تعاليت يا بارئ، سبحانك يا مصور تعاليت يا مقدر. سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي، سبحانك يا وهاب تعاليت يا تواب. سبحانك يا فتاح تعاليت يا مرتاح. سبحانك يا قريب تعاليت يا رقيب. سبحانك يا مبدئ تعاليت يا معيد. سبحانك يا حميد تعاليت يا مجيد. سبحانك يا قديم تعاليت يا عظيم. سبحانك يا غفور تعاليت يا شكور. سبحانك يا شاهد تعاليت يا شهيد. سبحانك يا حنان تعاليت يا منان. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. بسم الله توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا، وعلى ربنا توكلنا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. لا إله إلا الله الحليم الحكيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم. سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي، ويحيي الأرض بعد موتها، وكذلك تخرجون. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. باسمك ربي وضعت جنبي وبك أرفعه. إن أمسكت نفسي فارحمها، وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم. سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن. سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار سبحانك يا متكبر تعاليت يا متجبر. سبحانك يا خالق تعاليت يا بارئ سبحانك يا مصور تعاليت يا مقدر. سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي سبحانك يا وهاب تعاليت يا تواب. سبحانك يا فتاح تعاليت يا مرتاح. سبحانك يا قريب تعاليت يا رقيب. سبحانك يا مبدئ تعاليت يا معيد. سبحانك يا حميد تعاليت يا مجيد. سبحانك يا قديم تعاليت يا عظيم. سبحانك يا غفور تعاليت يا شكور. سبحانك يا شاهد تعاليت يا شهيد. سبحانك يا حنان تعاليت يا منان. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل. بسم
الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا الله الحليم الحكيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم. سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. باسمك ربي وضعت جنبي وبك أرفع. إن أمسكت نفسي فارحمها وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله
واصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به